السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي تكون من أولى الفيديوهات ديالنا أنا وياك في الاستعداد ديالنا للامتحان المحلي. دونك كانت هذه صراحة غبور كبيرة بالنسبة لينا في اليوتيوب، لأن كانوا ضغوطات عندنا في السونتر، وزيادة على هذا الشيء ما تنساش بأننا راه كندير واحد الكونتوني اللي ناضي تعليمي بالنسبة للتلاميذ ديال ثالثة إعدادي. أي حاجة غادي تكون عندك عليها الأخبار في الانستغرام، دونك حاول انك تدخل تسويفي لي في انستغرام باش هكا نجاوبك على لي كيسيون ديالك ونكونوا اقرب من بعضياتنا، باش في هذه الفتره الزمنيه ان شاء الله نكون عارف شنو هما الاشياء اللي نتوما محتاجينهم. زياده على هذا الشيء، مور هذا الفيديو مباشره غادي دوز عندي الانستغرام، وتما غادي نحط لك لو لين ديال التليجرام اولا غادي تلقاه في لا ديسكريبسيون. حاول انك تدخل، راه مجموعين فيه غير التلاميذ ديال ثالثه اعدادي. هذا الجروب راني عاد كرييتو، دونك حاولوا انكم تبارطاجيوه مع اصحابكم باش هكا نبقى نحط لكم لي فيشيي PDF ونبقى نحط لكم لي زيكزارسيس اللي غادي نبقاو نصحوهم ان شاء الله في لي فيديو. دونك نكملوا نبداو دابا حاليا الشرح ديال الدرس الوحش اللي هو الحساب المثلثي. وفي هاد الحصه ان شاء الله غادي نحاول نشوف مع خوتي النسب المثلثيه. دونك نتابع اكثر حاجه كيكون عائق عندك انت كتلميذ ديال ثالثه اعدادي. شوف نسى لي داكشي اللي فهمتيه في الساد ولا داكشي اللي شرحوه لكم ما فهمتيش، ولكن دابا بغيتك تركز معايا وبزاف. شنو هما النسب المثلثيه؟ خصنا بعدا نعرفوا حنا واحد المساله اللي هي مهمه وبزاف. هاد الدرس ديال الحساب المثلثي بالنسبه لكم نتوما كثالثه اعدادي فراه ضروري غادي نخدموا على واحد الشكل هندسي، والشكل الهندسي الوحيد اللي غادي نخدموا عليه حنا هاد الدرس ديال الحساب المثلثي هو مثلث قائم الزاويه. هو ان خصو يكون عندي واحد المثلث قائم الزاويه، ونعتبر حنا واحد المثلث اللي هو قائم الزاويه A B C. تري بيان. اول معلومه هو ان الدرس كنخدموه في واحد الشكل هندسي اللي هو مثلث قائم الزاويه. وفاش كنذكر انا مثلث قائم الزاويه فراه كنجبد حتى مبرهنات فيثاغورس، لان مبرهنات فيثاغورس حتى هي كتخدم لنا على مثلث قائم الزاويه. دونك يقدروا في المحلي انهم يجمعوا لنا تمرين فيه مبرهنات فيثاغورس وفيه الحساب المثلثي. هذه من جهه، وهذا الشيء هذا ان شاء الله غادي نخدموه ابخي. مي دابا بغيتك تركز معايا هنا مزيان. الحاجه اللي بغيتك تفهمها هو ان هاد زاويه قائمه كتساوي لنا 90 درجه، ومجموع قياس زوايا مثلث هي 180. اذا داك 90 غتمشي مع هاد الزاويه سي وغتمشي مع هاد الزاويه بي. تري بيان. دونك انا عندي زاويه سي وزاويه بي. النسب المثلثيه بالخصوص فين كيخدموا النسب المثلثيه بالنسبه لزاويه. وشنو هما هاد النسب المثلثيه؟ ركز معي باش ما تضوخش. عندنا ما يسمى بالسينوس. تري بيان. السينوس ديال واحد الزاويه. عندنا ما يسمى بالكوسينوس ديال واحد الزاويه، وعندنا كذلك ما يسمى بالطونجونت ديال واحد الزاويه. اشنو هو استاذ طونجونت؟ اشنو هو استاذ هاد اللي كتكتب لنا دابا حاليا؟ نحاولوا نشوفوا واش الشاشه واضحه مزيان. دونك تري بيان، كلشي ناضي كناضي. شنو هما هاد؟ شنو هو الطونجونت؟ الميكرو كان غادي يطيح. شنو هو الطونجونت؟ ما نحيدهاش من المونتاج، والله ما نحيدها، غير باش تعرفوا الاشياء اللي كنعانيو منهم في الوقيته ديال التصوير. سي بون، لاننا راه حنا خوت اتفقنا. واخا سينوس كوسينوس طونجونت. تري بيان. انا غادي ناخذ واحد الزاويه من هنايا، غادي ناخذ واحد الزاويه اللي هي الزاويه سي، غادي ناخذها من هذا المثلث. طلبوا مني نحسب النسب المثلثيه ديال السينوس. شوف نسى بالك بان شنو هو هذا السينوس وشنو هو الكوسينوس وشنو هو الطونجونت. الغرض عندك دابا حاليا هو تعرف تحسب الكوسينوس ديال زاويه والسينوس ديال زاويه والطونجونت ديال زاويه. دونك الا فهمتي معايا هاد المسائل راك غادي تمشي مزيان. حيت شي اللي جيت عطيتك الترجمه مثلا هو جايب تمام الزاويه ولا هو جايب مثلا ظل الزاويه ولا شي حاجه، غادي نرجع لك الفوكس بعدا مزيان، غادي نرد لك الفوكس. تري بيان. دونك كيف ما شفنا بان النسب المثلثيه عندنا السينوس. دابا حنا شمن زاويه غادي نخدموا في الزاويه سي. تري بيان. في الزاويه سي. دونك غادي نحسب الكوسينوس ديال الزاويه سي وغادي نحسب الطونجونت ديال الزاويه سي. اشنو هو العلاقه ديال السينوس وشنو هي العلاقه ديال الكوسينوس وشنو هي العلاقه ديال الطونجونت؟ غادي نشرح معاك بالديتاي، حتى الا كنتي انت من الاحرار راك غتفهمني، غير خليك معايا. اوكي. شنو اول مساله خصنا نفهمو؟ نرجعوا للمثلث ديالنا. دابا نسى عليا هاد المسائل. نرجعوا للمثلث ديالنا. خصك تكون عارف واحد الاشياء في المثلث.
حنا علاش مركزين على مثلث قائم الزاويه؟ في وسط المثلث القائم الزاويه غادي نخدموا النسب المثلثيه ديال واحد الزاويه اللي هي سي. هاد الزاويه هذه خصني نكون عارف عليها بعض المعلومات. سي بون، واخ انا مركز على الزاويه، واخ غنسميو هاد الاضلاع، غنسميو الضلع ا سي ونسميو الضلع ا بي ونسميو الضلع بي سي. دائما الضلع المقابل للزاويه القائمه هو ما يسمى بالوتر. هذا شنو سميتو؟ الوتر. تري بيان. هاد الضلع هذا اللي عندنا حاليا انا غادي نصو لك بالاحمر، هذا شنو هو؟ الوتر. تري بيان. شنو هو الوتر؟ الوتر هو اطول ضلع في المثلث القائم الزاويه. الوتر هو اطول ضلع في المثلث القائم الزاويه. اون بليس دو سا هو الضلع المقابل للزاويه القائمه. تري بيان. هاد الزاويه سي حداها واحد الضلع سميتو السي ا. هاد الضلع هذا لاصق في السي ا، لاصق في هاد الزاويه. هاد الضلع السي ا لاصق لنا في الزاويه، دونك كيتسمى بالنسبه للزاويه سي هو الضلع المحاذي، يعني هو الضلع اللي لاصق فيها. هاد الزاويه هذه ها هو الضلع اللي لاصق فيها، هذا راه وتر. وهاد الضلع هذا كيتسمى الضلع المحاذي. عقل معايا، هادشي غنحتاجوه. هاد اللعيبات هادو هما باش غنخدمو حنا السينوس والكوسينوس والطونجونت. تري بيان. نمشي انا كذلك اب بي. دابا هاد اب بي واش مقابل مع الزاويه اللي لاحظتي معايا، هو مقابل مع الزاويه اللي هي سي، دونك هذا محاذي جارها، وهذاك مقابل معاها. هاد الضلع اللي هو اب بي هو ضلع مقابل للزاويه ماذا؟ للزاويه سي. دونك اب بي هو الضلع المقابل لشمن زاويه؟ للزاويه سي، حتى هذا المحاذي للزاويه سي. متفقين هنا؟ لان لما فهمتيش الضلع المقابل والضلع المحاذي والضلع والوتر ما غاديش تعرف تحسب لي النسب المثلثيه. ركز معايا. نمشي للسينوس، نمشي انا للسينوس. السينوس دائما هادو كندير لهم كوسور باش نعقلوا عليهم. كوسور ديما الكسر. السينوس كي كيتحسب؟ السينوس كي كنحسبوه ديال شي زاويه كنديروا الضلع، نتابع، كنديروا هذه القاعده، كنديروا الضلع المقابل. فين هو الضلع المقابل ديال الزاويه سي؟ فوالا تساوي هنا هذه القاعده وهذا التطبيق، هذه القاعده وهذا التطبيق. الضلع المقابل شنو هو؟ الضلع المقابل للزاويه سي هو الضلع اب. اذا الضلع المقابل هو اب. ها هو، انا نمشي معاك دقه دقه. زيد معايا، نمشي لحاجه واحده اخرى. اشنو هو سيدي الضلع المقابل؟ شنو غندير؟ هذا بسط، هذا مقام على الوتر، على الوتر. دونك السينوس ديال اي زاويه دائما وابدا كنحسبوه بهذه العلاقه، الضلع المقابل على الوتر. وشرحنا الضلع المقابل شنو هو وشرحنا الوتر شنو هو. الضلع المقابل لداك الزاويه اللي انا خدام عليها النسب المثلثيه ديالي. يعني مثلا ما نخلطش انا ما بين الزاويه سي وما نخلطش ما بين الزاويه بي وما نخلطش ما بين الزاويه ا. شوف هما شمن زاويه عطاوني انا نخدم. نمشي دابا للوتر. اشنو هو الوتر باش نمشي نخدم ديريكت؟ شنو هو الوتر؟ شنو هو الوتر؟ شنو هو الوتر؟ هو بي سي. غادي نجي لهنا وغادي ندير بي سي. تري بيان. دونك سينوس سي هو ا بي على بي سي. سينوس سي هو ا بي على بي سي. اش غندير لك دابا انا؟ غادي نعتبر نشرح لك القاعده وغنخدموها على شكل تمرين. تري بيان. غنخدموها على شكل تمرين. انا غادي ناخذ بي سي كتساوي 5، انا غادي ناخذ ا سي كتساوي 4، انا غادي ناخذ ا بي كتساوي 3. هذا مثلث قائم الزاويه فين؟ في ا. هادو هما القياسات ديالو. دونك انا فاش غادي نجي ندير الحساب الحرفي، فاش غادي نحسب السينوس ديال سي، شحال كتساوي لي ا بي؟ ا بي كتساوي 3 كنعوضها. شحال كتساوي لي بي سي؟ بي سي كتساوي 5 كنعوضها. وها انا حسبت السينوس ديال سي بالنسبه للزاويه. شنو درت دابا معاك؟ بديت كنشرح لك القواعد، وفي التالي شنو درت؟ عطيتك مباشره اكزرسيس في الشرح وانت جاوبتي عليه بلا ما تحس. عندي السينوس المقابل على الوتر، حنا كنخدموا في الزاويه سي. نعاود نشرح باش انت تفهم. عندي السينوس هو المقابل على الوتر. شنو هو الضلع المقابل للزاويه سي؟ هو ا بي.
ها هو شحال كتساوي لي ا بي كتساوي 3 بي سي شحال كتساوي بي سي كتساوي 5 هي 3 على 5 اذا سينوس سي كيساوي لنا 3 على 5 تري بيان. نمشي دابا للكوسينيس. شنو هي القاعده ديال الكوسينيس؟ شوف بكل بساطه غنبدا معاك الدرس ا0 غير تبع معايا نتابع. الكوسينيس كنديرو في العلاقه كنديرو الضلع المحادي على الوتر. كندير الضلع المحادي على ماذا؟ كندير الضلع المحادي على الوتر. تري بيان. تساوي شنو هو الضلع المحادي للزاويه سي؟ شنو هو الضلع المحادي للزاويه سي؟ هو الضلع ابي. ها هو المحادي، هو اللي شرحت القبيله سي بون. هو المحادي. دونك غادي نمشي الضلع المحادي شنو هو ا سي. هاهي. شنو هو الوتر؟ الوتر دائما هو بي سي. تساوي متفقين هنا؟ متفقين يا استاذ. غادي نمشي ندير التطبيق الحرفي العددي ديالي. و سي شحال كتساوي لي؟ سي هاهي 4. كنمشي كندير كوبيي كولي. بي سي شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي 5. هاهي 4 على 5. وها انا حسبت. نعم سيدي الكوسينيس. دونك باين الكوسينيس هو المحادي على الوتر. كنمشي كنكتب داك الضلع المحادي وكندير التطبيق العددي وكنحسب. عاوتاني السينوس هو المقابل على الوتر وكندير بنفس الطريقه وبنفس المنهجيه. نمشي دابا للطونجونت. الطونجونت حتى هو عنده طريقه. شنو هو الطونجونت؟ الطونجونت غنكتبو لك بحمر باش يجي باين. الطونجونت هو المقابل على الوتر. المقابل على المحادي. جو ميكسكوز. المقابل على المحادي. جو ميكسمح صافي. هو المقابل على المحادي. تري بيان. دونك طونجونت سي هو المقابل على المحادي. اشني هو دابا؟ الضلع المقابل للزاويه سي. فين هو الضلع المقابل للزاويه سي؟ سي ابي. ابي هو هذا هو الضلع المقابل. هو ديما كيكون الضلع مقابل مع الزاويه. اذا شحال هو المقابل؟ هو ابي. ابي. تري بيان. شنو هو المحادي؟ المحادي للزاويه سي؟ هو ماذا؟ هو الضلع ا سي. تري بيان. دونك غادي ندير على ا سي وغادي نمشي ندير التطبيق العددي ديالي. شحال كتساوي لي ابي شحال كتساوي؟ ابي هاهي كتساوي 3. هاهي 3. شحال كتساوي لي ا سي؟ هاهي 4. 4. تري بيان. دونك وها انا خرجت النسب المثلثيه ديال هاد المثلث وبديت معك الدرس غير بشويه. وهاد العلاقات هما اولى العلاقات وابسط العلاقات اللي عندنا في الدرس ديال الحساب المثلثي. ما تنساش انك تضبطهم. كانت هادو غير تسخينات وبدينا معكم واحد لا فيديو اللي هي خفيفه لان فريمون الدرس ديال الحساب المثلثي كيحتاج خدمه. ولكن انا دابا شنو درت لك؟ راه ما خدمتش معك تمرين غير عطيتك واحد ليكزامبل اون بليس دو سا شرحت لك القاعده. دونك غادي تدوز لي ستوري. غادي تدوز عندي في انستغرام من بعد هادشي وغادي تلقاني غنحط لكم تما اكزرسيس. هو ليكزرسيس اللي غنخدموه من بعد هذا الفيديو هذا. حاول انك تخدمه باش انك تعرف. ما تنساش انك تسويفيني في انستغرام. راه كنحط لكم تما كلشي. واي لعبه كنلونسيها الخدمه ديال بروف فارس كتكون كتلونسا في الاول على انستغرام. كنعلمكم تما واش غادي نحط لي فيديو. كنعلمكم باش انت هكا تكون عندك العلم بجميع المعلومات الخاصه بالاستاذ يوسف فارس باش نشوفوا ان شاء الله في نهايه الموسم الدراسي وتكونوا عندكم لي بون نوت. كان معاك استاذ يوسف فارس. ما تنساش انك تابونا في لاشين وتفعل زر الجرس باش هكا ان شاء الله يوصلوك كاع لي فيديو اللي يقدروا يكونوا فيديوهات يوميه من هنا للفوق. السلام عليكم ورحمه الله.